ياما عدى علينا عيانين لما قلنا لهم على عرض عندهم، يعني انت مثلا من اكتر الاعراض اللي ممكن تبقى مزعجه وانتوا عارفينها كويس كزمايلي في المهنه، انه عرض العيب في الذات الالهيه اللي بيحصل عند الوسواس القهري. تلاقي العيانه مش قادره تقولها، العيانه ايمانها قوي، لكن اول ما انت تقول لها طب هو يعني ممكن يحصل عندك حاجه كده زي العيب في الذات، ياه انت فعلا فاهم لانك حاسس بالعيان، مدرك معاناته. لكن لما اتعامل معاه بطراطيف صوابعي ومجرد بقول له اعمل وسوي، هنا احنا ما عملناش تواصل وجداني مع العيان، وده احنا بنسميها الرابور، اللي هو ازاي اتواصل مع العيان. فالعيان تلاقيه ياه ده انت كانك حاسس بيا وعارف، وده بيعكس عند العيان ان انت فاهم كويس. فاضل بقى ان العيان يستوعب ان انت بتحاول تساعده بالشكل اللي هو يقدر يفهمه. احنا حتى بنسميها كده بالانجليزي الجارجون، الكلام اللي هو مش مفهوم للعامه. في عندنا في كل مجال علمي بعض المصطلحات اللي بالنسبه للمجالات الاخرى ولعامه الشعب ما يفهموهاش.